سهرنا يا ليل للصبح يا ليل، وأمانة ما تمشي يا قمر الليل، يا محلى الليل ويا حبيبي. الفضية لأنه لابسة وجه مخدية، شو بدي ألبس تيعطوني الميدالية الذهبية؟ صوتك حلو، حسك حلو، أكلك على بعضك على بعضك على بعضك حلو. صوتك حلو، كلك حلو، كلك على بعضك على بعضك على بعضك حلو. رمضان جانا وفرحنا بو بعد غيابه وبقاله زمان، غنوا قولوا شهر بطوله، غنوا قولوا أهلا رمضان، رمضان جانا أهلا رمضان، قولوا معانا أهلا رمضان جانا. إنه عادي عادي. هلا كنت هلا كنت عم تمزح. النتيجة تبع لبنان يعني رئاسة عادي عادي، مش كثير عادي عادي عادي. وقف كده يا عماد شوي. شوف زي ما انت عاوزه او بوقف، لان وقف هيك مش قادرة ابرم هالقد، يعني هيك وقف هيك، انت ما بهمك تطلع. والله وقفت ما بدي اسال. أول مرة تحب يا قلبي وأول يوم أتهنى، ياما على نار الحب قالولي ولقيتها من الجنة. أول مرة، أول مرة. ميرسي. هيك 180 درجة، شيل الخبرة من هون. okay وقفي هيك بس دقيقة واحدة. okay خلصت. لا لا خلص please، لا يلا غير، يلا بسرعة please. لو اليسا مرحبا. قرب هيك دقيقة، قرب هيك please، قرب هيك. هلا بتبين هالميلة، قرب هيك. انا بدي ابين معك. بدك تبين؟ اكيد. اليسا بس سؤال، دقيقة من وقتك. يلا دقيقة خلصت يلا. كيفك؟ منيحة. ينعاد عليك. وعليك يا رب، thank you. اليسا عندنا سؤال، ليش انت كثير هيك بتعصبي على الصحفيين؟ تفضل تفضل. قصص لك قمصانك، كليباتك، كنساتك، ازربك بغرفتي، قربتك بفرشتي، فصك بمخدتي، طيح بعين النوم عبالي حبيبي. عن جد thank you كثير لكم. و عادل انت بتعرف انا قد ايه بحبك. و عادي عادي. thank you thank you، merci merci.